بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. معكم مهدي كونيبا. جو سوي ديريكتور جينيرال ديال جروب سنابل الخير. كيف ما كتعرفوا السياق الحالي، كاين واحد التجنيد من طرف جميع الدول وجميع الجهات، والدول كاملة كتحاول ما أمكن أنها تدبر هذه المرحلة اللي هي مرحلة ديال واحد الأزمة صحية. والمغرب ما مستثنيش من هاد التحولات وهاد الأمور اللي كتغير بالنسبة للسياق الصحي والسياق ديال تو سكي سانيتير. دونك في هذا الإطار، احنا كمؤسسة تعليمية معنيين كنظن بنسبة كبيرة بهاد التحولات، بحكم أن كيف ما قلت لكم كاين هناك تحديات. كاين تحديات كبيرة. من جهة خاص واحد الاستمرارية ديال العملية التربوية، خاص واحد الاستمرارية في التلقين ديال الدروس والمواد والمعارف اللي كتخص وليداتنا. ومن جهة أخرى كاين التحدي وكاين الإلزامية ديال أنه كمؤسسة خاصنا نحافظوا على السلامة والصحة ديال الناس اللي خدامين معنا. لهذا كنظن أنه وزارة التربية الوطنية مشات في واحد الاتجاه ديال أنه خصنا نوفروا واحد البدائل، وهاد البدائل هي واحد الوسائل اللي تقدر تكون دي سيت ويب، دي بلاتفورم، منصات إلى غير ذلك. وهاد البدائل غتخول لنا أن الوليد ديالنا في الدار يقدر يولج لو سافوار، سي اون فو دير لي شوز كوم سا. il a un accès au savoir à travers des plateformes ou des donc à distance عن بعد. Qui est le premier, bien sûr, le plus classique, les WhatsApp. Nous avons créé des groupes, donc des groupes WhatsApp par niveau. Donc, كل مستوى عنده le groupe وكاين des administrateurs. Donc, l'administrateur هو الأستاذ والإدارة. ثانيا كاين un autre outil اللي هو plus performant, c'est ce que nous appelons Microsoft Teams. Donc, المؤسسة عندها la possibilité أنها تكريي des adresses mail بالنسبة للناس ديالها، بالنسبة للوليدات، بالنسبة للآباء. يعني دابا بدينا العمليه، كرينا الاساتذه، درنا لهم انفورماسيون اليوم نيت. هذه راسله لا فورماسيون. دونك درنا لهم انفورماسيون باش انهم كيفاش يستعملوا، كيفاش يقدروا يكريو دي كلاس فيرتوال. دونك هاد لي كلاس فيرتوال هما بحال قلتي كلاس فيها الاستاذ فيها الوليدات. دونك كاين لا ليست ديال لي زيليف، وديك الساعه الاستاذ كيمكن ليه يلقي الدرس، كيمكن ليه يدير اون فيديو، يمكن ليه يبارطاجي دي دوكيومون، يمكن ليه يعطي دي زيكزارسيس، يمكن ليه يصحح، يمكن ليه بزاف الامور يعني. اي تو سا est fait d'une manière très organisée. يعني غنحاولوا ما امكن ان كل استاذ غيكون في القسم ديالو الى غير ذلك. et pour encadrer هذه العمليه كامله sur notre site web غتكون دابا nous allons créer une rubrique ندير هاد لي كور à distance. دونك كتكون فيها واحد لا بارتي اللي خاصه بلي لي ليان اوتيل، يعني هاد لي ليان كاملين كي سون بارطاجي، لا من الوزاره لا من دول اخرين ربما بالنسبه للمواد اللغه الفرنسيه ولا غير ذلك. غتكون فيه واحد لابارتي كرياسيون دادريس ميل اوتلوك. دونك هاد كرياسيون دادريس ميل اوتلوك كتدخل السميه ديالك والميل فين يوصلك لو مود باس. وغيكون فيه اون بارتي اللي خاصه بلي كومون ديراج بلا بليوتيك ديال كل مستوى. يعني تقدر تكليك على سي 1 تلقى لي زيكزارسيس لي كور الى غير ذلك. هاد اليومين نورمالمون الاساتذه ولا 3 ايام الاساتذه باقيين في المؤسسه. يعني اللي بغينا هو انه الاساتذه يضبطوا العمليه باش ربما نقدروا نخولوا لواحد النسبه كبيره من الاساتذه ديالنا انهم يخدموا عن بعد. و والنداء في الحقيقه هاد العمليه التربويه حنا دابا فتحنا على جميع الوليدات. يعني اي وليد، اي بنيه، اي اب بغى يدخل جو دي نامبورط كوا، بغيتي تقرا في سي او 6 غتدخل لو سيت غتلقى لو كود ديال سي او 6 سي او 6. دونك اون فوا غتصيفطي انت ما كتبقاش عندنا في المؤسسه، انت ولدك كيقرا في مؤسسه عموميه كيف ما بغات تكون، غتدخل لو سيت غدير دوموند دو كرياسيون دادريس، غتعمر داك لو فورمولير
غتوصلنا حنايا لا دوموند ديالك، غنكريو لك اون ادريس ميل، وهذيك لادريس ميل باللوغين والمود باس هي اللي غتكونيكتا بها في ديك لابليكاسيون سميتها مايكروسوفت تيمز. وديك الساعه في كل مستوى غيكون عندكم ان كود، بحال دابا لو سي او 9 عندك ان كود، وهذاك لو كود اون فوا كتدخلوا في داك مايكروسوفت تيمز كيدخلك لديك لا كلاس ديال سي او 9، وكتلقى كلشي فيه، يعني كتلقى لي ريسورس بارطاجي بار لونسينيون، تو تو. دونك هاد الامر هذا حلينو لجميع الوليدات والبنيات، ربما يكونوا في مؤسسات اخرين محتاجين. وفي الاخير يمكن لي نقول انه هذه كتبقى واحد المرحله انتقاليه من واحد الحاله لحاله جديده، كيخص يكون فيها شويه الصبر وشويه شويه انضباط في التطبيق ديال كل ما هو شروط السلامه والصحه اللي والتوجيهات ديال وزاره الصحه ولا كاع الجهات اللي معنيه، ونحاولوا ما امكن انه نردوا البال لكاع الامور يمكن لها تعاوننا باش نقصوا من الاحتمال ديال تنقل هذا الفيروس من شخص الى اخر. وحنا كاملين خاصنا نتجندوا باش اننا نقدروا نتجاوزوا هذه المرحله، ونكونوا ان شاء الله فعالين في التعامل مع هذه الترفيه اللي صعبه شويه. السلام عليكم وشكرا، وان شاء الله يكون خير بالنسبه للجميع. الله يعاونكم. سلام، باي باي.